واخيرا اجتني الناعوسة، خليني انام. لحظة، كأنه في حدا جنبي. ماما، في صرصور نايم جنبي، ساعدوني. اطلع من هون ولك جردون، تعال هون ولك جردون، يلا اطلع اطلع بسرعة، جاك الغول، يلا اطلع، يلا على السريع. يا الله ليش ما عم بطلع؟ الطريقة كانت تنجح دائما. عجب لساته على التخت هو؟ خليني اطلع عليه عشان اضربه بالمظلة. هلو عمي راس البانجاني، كيفك؟ ماما خليني اهرب من هالجردون. لك انت مو تساعدني، خلينا نهرب يلا. ولك ليش هدول عم بلحقوني؟ خليني اروح اتخبى بالحمام، هون يجوني. يا ماما ساعديني. شفتك، وين راح تتخبى يعني؟ ما في مهرب مني، يلا موتوا لك جردون. لا ما بتعرف تلعب هي noob. انا ما بعرف العب يا noob. جيتك ايش مفكر حالك راح تخلص مني؟ هالمرة جيت انا والجيش اللي معي، هجوموا عليهم يلا، شقوا شق. ده شقك انت وجيشك، تلحس انت وياه، كل شوي برجع عنكبوت عنكبوت. لا لا والله بمزح معكم. راسي. بقى لتحدى ملك العناكب، يلا bye. انت ما عاد لك فائدة، راح اكبك مثل علبة التونة. طبعا علبة التونة مو التونة، ما بتفيديني ولا شي، تلحسي اجري. يا الله شو قده جحش كسر لي بيتي. هجوم! هلا بدي اياكم تحتلوا البيت كله، ما تعيفوا فيه ولا حدا عايش، فهمتوا؟ يلا اطلعوا، ايش عم تستنوا؟ ايش هالصوت؟ صوت جيش كامل عم يمشي. oh my God، البيت صار بيت للعناكب. ايش بدنا نساوي هلا؟ وليه كل الدنيا خيوط عنكبوت؟ ايش بك كلن كم الف عنكبوت؟ ما كتار، صدقني بوكس واحد بشقهم شق. شجعتني، بدي اشقهم معك شق، ما اعيف فيهم ولا شقفة. والله بيت حلو كتير. ماما وليه ساعدني يا راس البطاطا الله يخليك. لعيونك راح اساعدك، بس اول شي لازم اساعد حالي. يا الله عبو العناكب، يا الله شو عم ساوي هدول؟ والله فيلم حلو. ايه والله. لازم انقذك يا راس البنجانة. كم راس بنجانة انا عندي؟ في تريليون مليون راس بنجانة، تلحس اجري. هلا انقذ حالك بعد انقذني. اخ راح اطلع زحفا زحفا على الاقدام. معركة غير عادلة، مليون واحد ضد واحد. اخ عم بيلعبوا فينا لعب. انا بلعب راس البطاطا وراس البنجانة، لازم ناكلهم. خليني اهرب من راس البنجانة، راح يجيني شق. خليني اهرب منه ليوم يضربني. تعي لهون، وين رايحة؟ والله لا شق لك تمك شق مثل ما قلتي. اطمن ماني رايحة انا هون. اسناني. خليني اهرب. قدو جدبة، خليت الاثنين يمشوا مسيرة. تعي لهون، انا خليكي كلك تمشي مسيرة. يا مامي عم برجف منه. تاخذ الطابة، انا ميسي. انا ميسي، يلا. اذا انت ميسي انا كريستيانو، وانت ترى حريمة، لهيك ميسي حريمة. انا اسطورة اللعبة كريستيانو، لا خليني اشوط الطابة. شفت شلون جبتها بال90؟ هلا لا اجيبك بال90 الثانية. راس البطاطا انقذني، راح يضربني على ال90. ويلي. اخ ايش عم تساوي جوا؟ اطلع اطلع، يلا اطلع. ايش بك؟ ايش عم تساوي جوا ولك جردون؟ راح اخليك تاكل عدلة من صاحب البيت. هلا هلا بتشوف شلون. خليني اشحطك شحط مثل الجردون. يلا تاني مرة إذا بتعيدها راح أدخلك لجوات البيت، فأمان علي ولا شو؟ إذا بترجع بتعيدها لكسر لك سنينك سنسن. يلا ادخل. شوف الجردون بده يعيش جواتي. شفت شلون شقيته شق؟ خليته يبكي من قوة الضرب. صحيح دخلت جوات راس البطاطا؟ يلا نقلع من البيت، لا ترجع لهون. أنا ما بعاقبك بالضرب، هي أصلا ما حدا بيسترجي يضربني. هاي إهانة عن جد، لازم هلا بس يتشطح أشقه. إيه والله ما شفت شلون بزق عليك، لازم تشقه شق. خليني اتشطح هون، أنا بتشطح وين ما بدي. إيش عم تسوي على مكاني ولاد جردون؟ يلا نقلع من هون. هون ما حدا بيسترجي يضربه، يعني أنا بشقه شق. أويلي! اقرأوا لي الفاتحة حبابين. آه. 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 حاسس حالي زنبرك. قلت لي ما في حدا بيسترجي يضربك؟ هلا بتشوف شلون راح اشقك شق، ما اعيب فيك ولا شقفة. ولا انا عندي حل، راح ارسم حواليك مربع، اذا بتتحرك منه لا تلوم الا حالك. اني حذرت، اللهم فاشهد. خليكن يلا لا تتحرك، بدي اعفسك تعفيس اذا بتتحرك. خليني اعمل فيه مقلب، اخليه يندم على الساعة اللي صار يضربني فيها. يا الله انا ايش اساوي هلا؟ يا الله ايش الحظ اللي بيهوي. خليني اتسند على الحيط. الله ما بيلحق، مبروك بتلاقوه بالسما صار. والله لا شئت امك. لا انا لا شئت امك. البوكس المبكس. ايوه هيك بدي اياك. ما شاء الله شو راسه طويل، بيشبه المستطيل. لازم اروح ادور على الحطب عشان نتدفى. مين شلف علي التلجة؟ انا جردون. ايش عم بتساوي هون ولك جردون؟ شلون طلعت معي؟ يا حرام تعبت هاي. ايه خد هاي. خليني اكمل رحلتي. انا لازم الاقي الحطب. والله لا شيء لك تمك شق. ايش عم بتساوي هون ولك جردون؟ والله برداني، خليني اتدفى. روحي تدفي بالثلج. لا تتدفى فيني. ايش هنيك؟ واخيرا لقيت شجرة، واخيرا. لازم اروح اقطعها بكل سرعة وحماس. ولي شجرة هرب يا جري، قصدي قصدي. والله على لحظة كنا متنا، الحمد لله. شفتوا شو بصير يلي بشكر ياخذ شجرتي؟ ايش بصير يعني قلنا انت؟ هاي شجرتي ما هي شجرتك، يلا اعطيني اياها ولك جردون. ايش عم بيساوي هذا؟ عم بيقص الشجرة اللي تعذبت فيها انا لاخذها لاولادي لانيتهم بدانين كتير. الله يوفقك، ساعدني يا جوزي جيري. واخيرا خلصت قص الشجرة. خذ هاي، الله يعطيك العافية. شكرا يا جوزي جيري، شكرا لمساعدتك. ما في داعي للشكر، المهم اني تنفذينا راس البانجان الجردون. هيك عبيت بيتي حطب عشان ادفي ولادي. برافو عليكي. مثل ما خلوني اتعذب لا خليهم يتعذبوا، اعطوني كل الحطب وخليني اهرب. مفكرين حالهم اذكى مني؟ انا اذكى واحد بالكون كله. عن جد شو قد ذكي؟ انا ذكي كتير، ما في حدا ممكن يكون احسن مني. يا ماما ساعدوني. اخوي شلون بدي اصير بقوتك؟ انت قوي كتير، بدي اصير بقوتك، بدي اشق كل اللي بيطلع قدامي شق. الله يوفقك، رد علي. يا شوف ابنك عم ياكل قتله. بالله وينه؟ يا قدك واحد خصم ضعيف، انت واحد ضعيف يا نوب. خد هي عظمات، صحة وهنا. على قلبك روحي، على قلبك. وين العظمة الثالثة ولك جردون؟ يلا اعطيني اياها.